السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم زياد الزيات من قناة ميكاترونكس. بسم الله الرحمن الرحيم. في الفيديو ده هنعمل دايرة إنذار. إيه الفكرة في دايرة الإنذار؟ الفكرة في دايرة الإنذار إن أنا لو حد عدى مثلا من الباب بتاع الأوضة، عدى من مكان، فدايرة الإنذار هتكتشف إن في حد عدى، وبالتالي هتشغل بازر، هتشغل ألارم، هتشغل أيا كان الإنذار بتاعك أو الألارم بتاعك. دايرة الإنذار مبنية على LDR. LDR دي متعرضة لضوء ليزر. طول ما هي متعرضة لضوء الليزر فمش هيكون عليها فولت، وبالتالي الفولت هيكون كله على المقاومة دي. هنا عندي المقاومة 100 اوم بتوصل الفولت للجيت بتاع البي تي 151. ده سيرستور. ايه وظيفة السيرستور هنا؟ السيرستور اول ما ال LDR بيتقطع عنها الضوء مقاومتها بتعلى. لما مقاومتها بتعلى بتسحب فولت هي كمان. الفولت بيتقسم على المقاومة 2.7 كيلو وال LDR تقريبا بتوصل لحد 10 كيلو دي. فال 12 فولت عندي اللي واصلين من هنا هيتقسموا على دي وعلى دي، وبالتالي هيبقى في فولت في النقطة دي. طالما في فولت في النقطة دي، الفولت ده هيديني تيار على المقاومة 100 اوم، وبالتالي هيدي تريجر للجيت بتاعة البي تي 151 سايرستور. طيب انا هنا خدت تريجر بس، يعني واحد عدى قطع الإضاءة في لحظة ورجع الضوء تاني. طيب أنا لو شغلت ال LDR أو المنظومة دي على الترانزستور هتجيله الإشارة، وأول ما هتروح الإشارة البازر مش هيشتغل. وبالتالي أنا عايز حاجة أول ما تلقط الإشارة تفضل شغالة لغاية أنا ما أفصلها بإيدي، وبالتالي دي الحاجة للسيرستور. أو في توصيلة لاتنين ترانزستور، واحد بي ان بي وواحد ان بي ان مع بعض بتعمل لاتشنج. طيب نيجي للدايرة دي. انا عندي البي تي 151 ده سيرستور. عندي الجيت، الانود والكاثود. الجيت بيجي لها تريجر. الانود بيكون متوصل بالجزء الموجب مع الدايره، والكاثود بيكون متوصل بالارضي. طيب هنا عندي دايره الالارم نفسها عباره عن ليد ومقاومه 1 كيلو متوصلين مع الانود، وواخد من عليهم من على طرفينهم من هنا موصل البازر ال 12 فولت. طيب ده كله متوصل مع الموجب بتاع البطاريه ال 12 فولت او الادابتور اللي انا شغال عليه. طيب طالما ما جاتليش التريجر على الجيت مفيش تيار هيمشي من الانود للكاثود. هنا انا قاطع الحاجز اللي هنا. اول الجيت ما بيجي بوصل بين الانود والكاثود، وبالتالي بعمل شورت بين دول، وبالتالي برمي هنا ال 12 فولت على الارضي، وبالتالي بيمر التيار. طيب انا دلوقتي واحد عدى في لحظة معينة وبسرعة كبيرة جدا، فأنا جات لي تريجر على الجيت. الأنود والكاثود خلاص بقى في بينهم شورت. طيب دلوقتي لما الأنود والكاثود بقى في بينهم شورت، أنا وصل عندي ال 12 فولت والتيار مشي كده، وبالتالي البازر اشتغل. طيب هل البازر هيفصل طالما أنا عديت وخلاص الإضاءة رجعت تاني على ال LDR؟ لا، مش هيرجع تاني. طيب هيفضل شغال. امتى بقى انا افصله؟ لما ادوس على السويتش ده. السويتش ده بيعمل شورت بين الموجب والسالب بتوع البطاريه او الادابتور. تمام، بدوس دوسه لحظيه بس، وبالتالي بعمل شورت سيركت. فالتيار كله هيترمى على السلك هنا لمده لحظه، وبالتالي السيرستور الكرنت اللي ماشي جواه، الحاله اللي بتخلي السيرستور يقفل ان الكرنت اللي ماشي جوه السيرستور من الانود للكاثود يقل جدا لحد ما يوصل للهولد كارنت او اقل من الهولد كارنت. تمام، فانا هنا قللت التيار اللي ماشي في السيرستور ففصلت عليه. تمام، دي كده الدايره باختصار. نيجي بقى للحاجات اللي احنا هنحتاجها.
هنحتاج LDR، هنحتاج ثيرستور BT 151. ثيرستور BT 151 بيتحمل لحد 7 امبير، يعني شغال معايا على لود عالي. يعني انا ممكن افصل الدايره دي واشغل دايره تانية خالص بفولت اعلى من خلال الثيرستور، افصل دايره التريجر عن دايره البي تي. هحتاج مقاومه 1 كيلو، مقاومه 2.7 كيلو، هحتاج لمقاومه 100 اوم، هحتاج لمقاومه 100 اوم، هحتاج لبوش بوتن، هحتاج لبازر 12 فولت، هحتاج لليزر، هحتاج لليد، اخيرا هحتاج لفيرو بورد. هنا هبتدي بالفيرو بورد، هبتدي ان انا احط عليها الكومبوننت من الناحيه اللي مش فيها نحاس، هنا النحاس من الناحيه دي. هبتدي اتخيل الدايره هتبقى عامله ازاي. انا هوصل البي تي هنا كده، تمام. عندي ده كده الجيت، ده عندي الانود، ده عندي اخيرا الكاثود. هنا ال LDR هبتدي ان انا اثبت ال LDR. هنا في الدايره عندي الكاثود وال LDR مع بعض، فانا هحط طرف من طرف ال LDR مع الكاثود، والطرف التاني اهوت متوصل مع مقاومة توالي مع الجيت، فانا هوصلها كده. ادي عندي الجيت اللي هي الاولى، يعني الاولى والاخيرة بالشكل ده. في عندي مقاومة 100 اوم هتتوصل كده بين ال LDR والجيت. بالشكل ده. انا لسه كل ده هيتلحم، انا بس بتخيل شكل الدايرة وبحاول ان انا كأني برسمها. هنا عندي المقاومة اللي هي 2 كيلو 7، هنا متوصلة مع الطرف المشترك بين ال LDR والمقاومة 100 بالشكل ده. هنا دي هتتوصل بالبوزيتيف بتاع الدايرة ال 12 فولت. هنا عندي ليد، الليد ده متوصل البوزيتيف بتاعه متوصل مع البوزيتيف من البطارية. أنا هحاول أخلي الليد بالشكل ده، أخلي الليد بالشكل ده. أوصل معاها، أحاول أبعدها بس شوية. أوصل معاها المقاومة ال1 كيلو. فاضل ان انا اجيب اطراف البازر، بس خلي البازر في الاخر في التلحيم، لان البازر عندي هنا باسلاك. فاضل عندي الموجب والسالب بتوع الدايره، هدخلهم بالروزيتا دي.
وهنا فاضل عندي بوش بوتون، هخليه هنا. ده هيعمل لي شورت بين طرفين الروزيتا، الموجب والسالب بتوع الدايرة. طيب نيجي بقى للتلحيم. هنبتدي التلحيم.
كده الدايرة جاهزة، كده الدايرة جاهزة. لو جبنا مصدر الجهد هيبقى ده الموجب وده السالب. انا هنا هشغل الادابتر، ده الموجب بتاع الادابتر، ده السالب بتاع الادابتر. اول ما شغلته اداني بازر. انا كده الضغطة دي بعمل شورت سيركت. طالما الضوء مش موجود هنا يبقى هيفضل البازر شغال حتى لو انا فصلت الباور سبلاي. بس هبتدي ان انا اعمل دايرة الليزر. دلوقتي بعد ما شغلنا الدايرة وعملنا دايرة الليزر، ادي الليزر، مجرد ان انا ما هقطع الليزر اشتغل عندي الانذار. طالما الضوء لسه موجود وعملت ريسيت خلاص الانذار مش هيشتغل. طالما الضوء موجود بعد انا ما عديت او بعد الشخص ده ما عدى وانا ما عملتش ريسيت هيفضل البازر شغال وهيفضل النور الاحمر شغال. طيب ايه اللي يفصل لي دايره الانذار كلها؟ ان انا اعمل ريسيت لدايره الانذار، ان انا خلاص انا بذاتي جيت واتاكدت ان مفيش حد فبعمل ريسيت لدايره الانذار تاني. لو انا عديت وبهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساش تعمل شير ولايك وسبسكرايب للقناة. يا ريت كله يعمل سبسكرايب عشان تشجعونا ان احنا كل يوم نقدم جديد ان شاء الله.